هذا آخر كلام؟ المدخل هون. لازم 2 من جماعتنا يأمنوا الحارس بسرعة. بهي النقطة المولد رح يكون مربوط مع النظام الأمني. لازم واحد منا يعرف يعطل هذا النظام. هذا أنا بعمله. بعد ما نحل مشكلة الكاميرات من هون ومن هون رح ندخل على مجموعتين. يعطيكم العافية يا شباب. شو وين رايحين إن شاء الله؟ أخي عمران، لازم نحن نتحرك ونعمل شي مشان نطلع رفقاتنا. لا يا ابني، انتوا بتقعدوا عاقلين وبتعملوا شو بيقلكن أخونا مراد بالحرف. انت ما تتدخل بشغلنا، ما بدنا يصير عليك أي شي. شباب لا تستغلوا طيبة قلبي، وهلأ بلا ما تنتزع علاقتي معكم وورجيكن الوش الأسود اللي انتوا ما بتعرفوه. خلص عن جد لا تواخذنا. هلا حطيتوا عالكم براسكم؟ اوعك تتركنا، اوعك اوعك. يلا رجعون. إذا ما ترجوكم لا طلعوه من محلهم. أهلين بالمعلم. أعطيني صحن درة. حاضر معلمي. بالنهار بتبيع سندويش بالمسا درة، ما هيك؟ مزبوط معلم. اتركني، اتركوني، اتركني. يلا. وين يا ووز؟ أنا ما بعرف شي، اتركوني. وين يا ووز؟ اسمع ابني، بعد شوي بس يبلشوا عظامك يتكسروا رح تحكي لنا كل شي. صدقني ما بعرف شي. احكي أحسن ما تأذي حالك. برد بالله، وين يا ووز؟ معلم صدقني ما بعرف. معلم، لا معلم بترجاك. بترجاك معلم بلاها. احكي وين يا ووز؟ آي آي خلاص خلاص رح احكي. ما بعرف وين مكانه، بعرف بس رقم تليفونه وبشوف له مين بيجي على البيت وبخبره. رقمه على موبايلك؟ ايه على موبايلي. لا لا على الوجع. قل له مراد على مدار عنده بالبيت. معلم، مراد على مدار عندك بالبيت. يا ترى رح يجي يوم وقدر فوت لعندك وعلى وشي فيه ابتسامة؟ شو صاير معك؟
لا تسأليني لأنه ما رح أقلك. أنا ما بدي إياكي تفهمي كلامي غلط. صدقيني أنا كتير حابب أحكي لك، بس ما فيني أحكي. إذا ما بدك تحكي بسبب شغلي فمو مشكلة. إذا بدك تبطل كل الشغل. لا أبداً، شغلك ما له علاقة، بس كل شي مخربط. طيب أنا رح خليك تضحك. حطيت أركان بالسجن. ومتى إيمار؟ وهو كمان عم فكر إني حطه بالسجن بس أمسكه. ليلى، من شان يضحك وشي لازم تزيد سعة السجون عنا 100%. رحت زرت إنجي. صاير شي بمخك انتي؟ شو لك شغل لتزوريها؟ قالوا إنها تحسنت. ما بعتقد هالشي. رحت شفتها شي؟ دول شو وين راحوا هدول؟ يعني تركناك كام دقيقة ورحنا، ما قدرت تدير بالك على ولدين ثلاثة؟ ايه ما في اسهل من الحكي. بكره او بعده هدول اللي شايفينهم اولاد رح يرقصوكم. هلا شو بدنا نقول للمعلم؟ وين راحوا هدول الاولاد؟ عبدول دوروا على شي على الكمبيوتر. كان لازم تعطيهم موبايل على القمر الصناعي. عابد روح شوف الكمبيوتر لنشوف عشو كانوا عم بيدوروا. في واحد حكيم كان يقول إذا بيضيع خروف على شط الفرات بعرف فيه. أنت أكيد عم تزورها. إنجي لازم تضل بالمشفى. وقع على هدول الوراق مشان الطلاق. أنت لشو مصر على موضوع الطلاق هلأ؟ مشان نخلص من حكي العالم. تمام، أنا بفهم تحفظاتك، بس بدي تتفهم كمان انزعاجي. ايه يا عبد الحي. معلم الشباب مانن هون. شو أعمل بعمران؟ شوفوهم وين راحوا خبروني دغري. معلم منعرف لوين راحوا. رايحين يقتحموا بناء وحدات العمليات السرية. لك أنا ناقصني جنان. شو كنت عم تتخيل؟ مراد علمدار موجود ببيتي؟ مراد علمدار هلأ مشغول، بس أنا هون.